السلام عليكم خوتي المشاهدين، وكم هنيه. اليوم راه خارجه للطبيعه، عيطنا لهذا السيد كليان ديالنا مسكين عنده الطوموبيل. دابا رحنا خارجين للغابه ندير لكم واحد القصعه دكاليه ديال الكسكسو على تاركه باش هيناكم فيها. وكي صبحتوا اليوم ياك هانين ياك لاباس عليكم، امكم هنيه راه كتشكركم على الدعم ديالكم وعلى المشاهده على لايك، كنشكركم بزاف بزاف. دابا حنا خارجين للطبيعه للغابه ندير لكم واحد القصعه ديال الكسكسو وتشوفوا الطريقه ديال الكسكسو ديال امكم هنيه. نتمنى من الله تعجبكم وكنشكركم بزاف بزاف. شوفوا خوتي الطبيعه كي دايره. عندنا الطفله معانا وسوقا سوقا الشيفور، وسوقا الشيفور، وسوقا من جديد سيدي بالنور، وسوقا شوفوا خوتي الطبيعه. شوف انا في رحاله انا راه كنت هي صلاه والسلام على رسول الله. الى جا سيدنا محمد، الله مع الجال علي. شو تبارك الله المناظر الخلابه وشو الناس. بعد الديور اللفه ايدينكم هي جات للغابه دابا شي عالك العافيه باش غادي الغربه ديال الكسكسو. وتابعوا لها امكم هي راه ما عندهاش الريزه ساليه. امكم هي هي بسم الله غطرق الكسكسو ديالها. العطريه هي كلشي كاين هنا ديال الكسكسو كاع عيالات الحادقات راه كاع عارفين العطريه. العطريه هي كلها مجموعه هنايا. يس الحيمات راه جبنا داكشي اللي قسم الله، ها هو نقي مغسول في الدار. بسم الله. هيدا فيه العظام، فيه العظام فيه كلشي تبارك الله. عوجدي ولا العظام فرتي؟ لا ما تخافيش. نستلكو هاي اللي برد. صافي يا اختي اخدي فكي لي هذه اختي عقدي ليا. صايله ربيع. جايين دابا غادي نرموا الخضيره ديالنا ونمشيو على فوق نضحكوا عليها. ايوا بسم الله. هذه راه قصعه دكاليه باش هيتكم في هاد القصعه دكاليه غادي نديروها اليوم الطعام ان شاء الله. دكالي فيه كلشي اخوتي، فيه الدنجال، فيه الكورجيط، فيه اللف، فيه الفول، فيه الحمص، فيه كلشي. فيه تقولي نتوما هذا اش تقولوا لي صاحبتي؟ خرش قولي لي هذا خرشف مكور. هاي هذا الشيء كنقول لي عور كور وعطي العور. ها انت اخوتي واللي هي كتوحم تسمح لينا. انا راه كنعتذر لام حماتي يسمحوا لي. ها خاي الزوجه فرق بيني وبينك تعطيني اتساع. يلا سير. ها انت اخوتي تبارك الله ما شهيناكم.
ها انت شوف. ايوا تابعونا. اخوتي المشاهدين، حنا كنعوضوا في الطفوله الثانيه. ها هي تبارك الله ما شاء الله. ها انت شوفوا دي زادين الميله. المشاهدين، حنا دابا طيبنا الطعام ديالنا، دابا حنا غادي نسقيو. شوفوا تابعوا معنا اختي فشهيناكم. انا واحد القصعه فاليه. بسم الله. هاك اخوتي المشاهدين، فيه السمن تبارك الله جايبينه من البقاله شهيناكم فيه. شو مريخه خات اخوتي المشاهدين. تبارك الله جات زينه. خوتي المشاهدين، كتعرض عليكم هنيه قالت القصعه ديالتها في الطبيعه. ها هي تبارك الله عليها جات زوينه ما شهيتكم فيها. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعاليق. كنشكركم بزاف وكنشكركم هنيه. الله يجازيكم بخير. اللي شاهد هذا الفيديو يدير لايك، اللي شاهد الفيديو ما فيها باس الا دار لايك ودعمكم هنيه. وكنشكركم بزاف وراكم عزاز وشكرا.